لو انت بتستخدم شات جي بي تي او جيميناي او اي اداه ذكاء اصطناعي بنفس الطريقه من شهور، احب اقول لك انت غالبا بتستفيد بجزء صغير جدا من امكانيات الادوات دي. بس ده طبعا مش عشان المشكله في الذكاء الاصطناعي، المشكله فيك انت. ايوه فيك انت المشكله، انت السبب. لا طبعا بهزر، المشكله مش فيك ومش في الذكاء الاصطناعي، المشكله في الطريقه اللي انت بتكتب بيها الامر للذكاء الاصطناعي. والطريقه اللي انت بتكتب بيها الامر للذكاء الاصطناعي اسمها ال AI Prompt Engineering. والنهارده ان شاء الله وفي اقل من 5 دقائق هعلمك ازاي تكتب برومبت احترافي وتطلع نتائج مبهره. وقبل ما نبدا، انا صديقك ابراهيم، وحصلت على شهاده في هندسه اوامر الذكاء الاصطناعي من مبادره دبي للمستقبل. فالنهارده كده ان شاء الله في هذا الفيديو السريع هحاول اجيب لك الخلاصه وخلاصه الحاجات اللي انا اتعلمتها. وقبل ما نبدا الفيديو ما تنساش اللايك والاشتراك في القناه، ويلا بينا على بركه الله. ببساطة شديدة، هندسة الأوامر دي هي فن ازاي تطلع نتائج مبهرة من الذكاء الاصطناعي، يعني ازاي تكتب له أمر يطلع لك نتيجة خرافية. فأنا عايزك كده تتخيل إن الذكاء الاصطناعي ده موظف ذكي جدا وعنده كل الإمكانيات الممكنة، بس مشكلتك إن أنت لما بتيجي تتعامل معاه هو مش عارف أنت عايز إيه بالظبط، أنت بس بتقول له اعمل لي كذا في سطر واحد، فبالتالي هو مش عارف، فبيطلع لك نتائج غلط أو قد تكون غير دقيقة. مثلا لو أنت قلت له اكتب لي إيميل اعتذار، هو هيكتب لك إيميل عادي جدا، وممكن يكتب مثلا 5 سطور، 3 سطور، 4 سطور، وهيكون باين ان في ذكاء اصطناعي هو اللي كاتب الايميل مش ان انسان هو اللي كاتب. لكن لو جيت قلت له بقى انت مدير تسويق محترف لديك خبرة عمل 10 سنوات في هذا المجال، اريد منك كتابة ايميل اعتذار لاحد العملاء بسبب تاخر الشحنة التي من المفترض ان تصل اليه، وتقول له انا عايز الايميل ده يبقى 3 سطور بس، ساعتها هيطلع لك نتيجة افضل بكتير من ان انت كنت كاتبها قبل كده. فاكبر غلطة الناس بتعملها ان هي بتكتب للذكاء الاصطناعي سطر واحد بس ومنتظرين منه نتائج كبيرة او نتائج مبهرة. يا اخي اعقل الكلام. نيجي بقى لاهم حاجة في الموضوع، ازاي نكتب امر احترافي للذكاء الاصطناعي. الموضوع يا صديقي ابسط مما تتخيل، ومحتاجين 4 خطوات بس عشان نوصل لنتائج مبهرة باذن الله. الخطوة رقم 1 معانا وهي الدور. انت بتحدد للذكاء الاصطناعي هو هيلعب دور مين. مثلا لو انت بتذاكر هتقول له العب دور مدرس مادة كذا، ولو انت مثلا موظف في بنك او في حاجة شبه الحاجات دي فانت مثلا تقول له انت محاسب فهتعمل كذا، وهكذا بقى في بقية المجالات. والحاجة رقم 2 معانا وهي المهمة اللي انت بتديها له. فمثلا تقول له اعمل لي خطة مذاكرة ألم بيها المنهج خلال فترة معينة، او اعمل لي جدول بالمصاريف والفلوس اللي اتدفعت والفلوس اللي طلعت والفلوس اللي خرجت والحاجات دي. وتالت خطوة معانا وهي السياق، ودي واحدة من اهم الخطوات اللي لازم تمشي عليها لان في ناس كتير بتنساها. وفي الخطوة دي انت بتحدد الهدف بتاعك او الحالة اللي انت فيها. فمثلا انت طالب وعندك امتحان كمان اسبوع، فبتقول له انا عندي امتحان كمان اسبوع، فاعمل الخطة تمشي لمدة اسبوع، وهكذا بقى في بقية المجالات. والخطوة رقم 4 معانا وهي التنسيق، بحيث ان انت ترتب افكارك بشكل واضح وبشكل منطقي ما يخليش الذكاء الاصطناعي يتلخبط. ونصيحة مهمة جدا، ما تتعاملش مع الذكاء الاصطناعي انه هو محرك بحث زي جوجل، ولو في حاجة مش عاجباك فانت بتقول له عدل لي الجزئية دي بالشكل ده، وزي ما احنا قلنا في الفيديو طبعا ازاي بقى تكتب البرومت وانت عرفت الخطوات دلوقتي. وفي النهاية افتكر الجملة دي دايما، ان الذكاء الاصطناعي عمره ما هيبدل حد، لكنه هيستبدل الاشخاص اللي مش بيعرفوا يستخدموه. فانت اتعلم ازاي تستخدم الذكاء الاصطناعي وتكتب البرومت الاحترافي بالطريقة اللي انا قلت لك عليها. وببساطة لان احنا في عصر الذكاء الاصطناعي، فانك تتعلم استخدامه ده بقى شيء اساسي زي التعليم بالظبط وزي الشغل، لان المهارة دي مستقبلا هي اللي هتكون مطلوبة، هي بالفعل مطلوبة دلوقتي يعني. وعشان نلخص الفيديو في ثواني معدودة وباختصار عشان نراجع لكل اللي اتعلمناه، انت لما تيجي تكتب برومت محتاج دور، مهمة، سياق، تنسيق. وشوف بنفسك قد ايه جودة النتائج اللي هتطلع لك هتكون مختلفة وهتكون احسن وبفارق كبير. ولو الفيديو عجبك ما تنساش اللايك والاشتراك وتبعته لصاحبك، لان الدال على الخير كفاعله. وقول لي بقى في الكومنتات ايه اكتر اداة ذكاء اصطناعي انت بتستخدمها في يومك وفي حياتك اليومية، وبتستخدمها بقى في الدراسة ولا بتستخدمها في ايه بالظبط. كده ان شاء الله اكون لميت لك كل حاجة عن هندسة الاوامر بشكل سريع ومختصر، وبس كده. سلام.